هو هل فعلا صوت المرأة عورة ولا ايه بالظبط؟ اولا اللي تلاقيه وهو بيتكلم وهو في وسط كلامه بيقول لك النبي عليه الصلاه والسلام قال ان صوت المرأة عوره، قول له انت كذاب وبتكذب على النبي عليه الصلاه والسلام. الحقيقه ان صوت المرأة ليس بعوره. طب امتى يكون صوت المرأة عوره؟ لما تزعق ويكون صوتها عالي وتتكلم بسواقه وتتكلم بطريقه مثيره، هنا صوتها بيكون عوره. والافضل طبعا ان المرأة تصون صوتها، ولما تتكلم مع حد تتكلم بالضوابط الشرعيه، لكن المرأة صوتها ليس بعوره.